لو الحكاية فيها إن فيتو واحنا متحمسين جدا ان احنا نشكرهم على حبهم ده بنتائج كويسه نحققها. شكرا. سؤال برضو تاني سيد باتريس كارتيرون، احد الزملاء بيسال حضرتك انطباعك عن فريق الاهلي بعد معسكر اسكندريه وعن لاعبي النادي. Mon ressenti c'est qu'on a des joueurs de talent. احساسي ده عندي لعيبه موهوبين في الفريق qui pour moi ne sont pas encore prêts pour être ultra compétitifs pour faire la différence. Je pense qu'aujourd'hui on est à égalité avec 5 6 autres équipes pour aller chercher un titre en Champions League. انا شايف بس اللعيبه لسه مش جاهزه او احنا لسه مش محطوطين في المكان الصح ان احنا ننافس على بطولة افريقيا. اعتقد وضعنا زي وضع 5 6 فرق تانيين في بطولة افريقيا. مي سور سكو جي فيو اون دوا ريالمون ايلفي نوت نيفو بور الي شيرشي لو ساك. وبس بالنسبه لمصطفى، المستوى اللي انا شايفه شايف ان احنا المفروض نرفع مستوانا شويه الفني عشان نقدر نروح نحقق اللقب اللي احنا متعودين عليه. دوين بول في الشامبيونز ليج l'humilité de l'accepter. لازم عندنا برضه ان احنا نقبلها. Et l'orgueil et la volonté de ne pas l'accepter. وعندنا برضه يكون عندنا النخوة والغرور ان احنا نعتذر بنفسنا وما نقبلش الوضع اللي احنا فيه. J'ai pas de secret. ما عنديش اسرار اخبيها عليكم. Je suis quelqu'un de passionné. انا حد بحب الكورة. Un gros travailleur. بحب اشتغل للاخر، بشتغل لاخر لحظة. Je suis quelqu'un qui aime ses joueurs comme ses fils. بحب اللاعبين بتوعي كأنهم أولادي بالظبط. Mais qui sait aussi être dur pour obtenir ce qu'il veut. لكن برضه ببقى شديد عشان أحقق الرغبة اللي عايز أحققها. Depuis que je suis arrivé, je mange à la vie, je bois à la vie, je dors à la vie. من وقت ما وصلت وأنا باكل في الأهلي وبشرب في الأهلي وبنام في الأهلي. Et dans tous les moments où j'aurais tendance à ne pas penser à la vie. مفيش لحظة بتعدي من غير ما أفكر في الأهلي. J'ai juste besoin de sortir dans la rue pour comprendre que je suis ce que je fais. ولو انا فكرت ما فكرش في الاهلي لازم اخرج في الشارع عشان افتكر تاني ان انا مدرب فريق كبير زي الاهلي. J'ai eu la chance par le passé d'être dans un autre club africain avec beaucoup de passion. انا برضه كان في تاريخي كان عندي الحظ ان اكون مع فرقه كبيره برضه زي الاهلي اللي هي الاهلي. Je sais qu'il y a beaucoup de passion ici. وانا عارف الاصل على جنبي يعني، وانا طبعا عارف هي نفس الحاله بالظبط. اللي هو المركز المفضل للنادي الاهلي. نتمنى وبنعمل وبنبذل مجهودين طبعا ده من خلال مجلس الاداره بيبذل كل الجهود ان جمهور النادي الاهلي يعود تاني لمكانه الطبيعي في الملعب، وكلنا عارفين كويس قوي قد ايه جمهور لما بيبقى موجود في استاد القاهره او اللي هو الملعب الطبيعي بتاعنا او برج العرب او اي استاد لعبنا عليه قد ايه هو بيلعب دور اساسي ودور كبير جدا في تحقيق بطولات النادي الاهلي. نقطة تانية برضو كنت عايز أأكد عليها وهي إن إحنا كنادي أهلي لابد أن نعترف إن إحنا بندعم ولينا دور كبير جدا من خلال المنظومة الرياضية بتاعتنا في التأثير في مؤسسات مختلفة في الكيان. إن هو مش أكبر من الكيان، إحنا كلنا أفراد جوه الكيان. أنا بأكد تاني أي واحد سواء لاعب جهاز فني اداري طبي الناس اللي قائمه على العمل في الفريق الاول او حتى عموما في منظومه النادي الاهلي كلها الكيان اكبر من اي حد، ولكن احنا كلنا افراد جوه هذا الكيان. فانا ضد ان اي حد يشعر في بعض اللحظات ان هو يعني خارج النظام او خارج المنظومة او خارج الالتزام اللي احنا بنحطه. المفروض السؤال ده ما توجهش لي انا، مش انا المعني بكتب السؤال ده. في لوائح واحنا نحترمها. 25 une liste de 25 avec ensuite de jeunes joueurs qui peuvent également participer à la compétition. 25 بالاضافه للاعبين الناشئين اللي ممكن نستخدمهم. لكن سواء 25 او 30 او مهما كان لوائح شكلها ايه لازم نحترمها ولازم نتعامل من خلالها.